مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم على حبيبك وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم البنات. كما وعدتكم سبق لي وعدتكم فاش درت لكم الدروس ديال لا جيب دغوات، كنت وعدتكم انني ندير لكم فيديو باش نشرح لكم الطريقه اللي درتها. دابا غادي نشرح لكم الطريقه ان شاء الله بحول الله، وغادي نوريكم حتى الطريقه. راني كنت درت لكم لي فوتو ديال كيفاش تاخذوا الطريقه الصحيحه ديال اخذ المقاسات. ان شاء الله غادي نديرها لكم على المانكان اليوم، ونوريكم الطريقه اللي غادي ندير بها. انا غادي نوريكم طريقه تفصيل الامام وطريقه تفصيل الخلف، ولكن هذه قاعده شامله، يعني ديري بها لي جيب، ديري بها لي بونطالون، ديري بها اللباسات، ديري بها الكافتون، الجلالاب، ديري بها مهم كاع الجبات، ديري بها كلشي المسائل اللي تلبسها المرأة. هذه القاعده تاع لا باز، هذه القاعده الاساسيه. ان شاء الله من بعد غادي نعطيكم اللي بغات بحال ايفازي، بحال بغات لباس ايفازي او لا جيب ايفازي او لا عريضه من التحت، او لا غادي نوريكم الطريقه اللي غادي تديروا. مي الطريقه اللي غادي تعتمدوها باش ديروها، مي هذه هي لا باز، هذه هي لا باز. الا كنتو فهمتوا هذه الطريقه هذه ودرتوها ان شاء الله هذه هي لا باز، غادي ما يكونش عندكم مشكل اخر. غادي نبدا لكم بالطريقه. الطريقه كتعتمد على un quart tour de taille plus 2. هذه في القدام، هذه في القدام نزيدو جوج، نزيدو 2. البنات اللي يسمحوا لي، البنات اللي ما اللهجه المغربيه ما يفهموهاش، ان شاء الله بحول الله غادي نحاول ندير دروس باللغه الفصحى ونوصل المعلومات لاكبر عدد من السيدات اللي يحبوا يخيطوا لنفسهم الثياب. اول قاعده هي ناخذ ربع دائره الخصر تور دو تاي، نديرو الربع ديالو، وغادي نقول لكم علاش. زائد 2. هذيك الاثنان حيت لا فورم ديال المراه في القدام ماشي هي لا فورم اللور. في القدام عندنا الكرش، عندنا لي هونشي هزو بزاف وهداك الشيء. كنزيدو ديك جوج، وهذيك جوج غادي هذيك اللي زدتها في القدام غنقلعها من اللور. يعني غادي ندير تور دو تاي ان شاء الله. غادي نديرها تور دو تاي، ربع ديال تور دو تاي زائد 2. انا غادي ندير المانكان ديالي، هي اللي غناخذ عليها المقاسات باش تفهموا. اول شيء هذا بالنسبه لي باترون، لان الصور اللي حطيتها لكم
صور اللي وضعتها في فيسبوك خاصه بالباترون. غادي ندير المهم واحد خطين عمودين باش نديرو لاطاي. ما غاديش تجيني في الاخر. غادي نحاول نقص هذه تاع القاعده ان كار تور دو تاي زائد 2. هنا غادي ناخذ العبار ديال المانكان التور دو تاي. سبق لي درت لكم لي فوتو ان شاء الله، درت لكم لي فوتو ديال الطريقه الصحيحه لاخذ المقاسات، مي نسيت ما وضحت لكمش واحد المساله. فاش ناخذوا العبار نتاع لي تور دو تاي، نبقاو ديما دايرين جوج صباعنا، هادو جوج صباع دايرين ما بين المات وما بين الكرش، حيت ما خصناش نزيروه. خصو الا شفتوه خصو يتمشى. هذا هو تور دو تاي، يعني المات ما يكونش مزير بزاف، ما يكونش يكون نديرو قياس نتاع الاصابع ديالنا، 2 ولا 3 د الاصابع. هذه عندي فيها 68. 68. مهم تقدروا تحسبوها 68 على 4 هي 17، مي بطريقه اخرى سهله حالتي الا ما كانش فيكم ما تحسبوا هذاك الشيء. غادي تديروا لو تور دو تاي هو هذا، غادي ديروا على 2، غادي تقسموه على 4، وهو عندنا 17 هنا. يعني عندي 17 سنتيم. نزيد لها هذيك هذيك الاثنين اللي قلتها، يعني عندي 19. 19 هو العبار اللي غنديرو في الباترون ديالي. ها هي 19. هذه لا تاي، هذه 19 سنتيم، هذه لا تاي. دابا غادي العلو نتاع لا هونش غناخذوهم لو تور دو تاي على الجنب. ما ناخذوش من الكرش، ناخذوه من الجنب. لو تور دو تاي جهه لا هونش تقريبا 20 سنتيمتر، 20 سنتيم. حنا غنهبطوا ب 20 سنتيم. هي الاغلبيه نتاع النساء عندهم 20 سنتيم، يعني ما تحتاجوش ديروا. كانت شونجمون تديروا على حسب العبار اللي تعبروه من لو تور دو تاي لا هونش ديالكم. حسبوه وديروه. المهم هي اغلبيه النساء عندهم 20 سنتيم. انا من حكم تجربتي عندي تقريبا البنات اللي خيط لهم وهذاك الشيء تقريبا عندهم 20 سنتيم، ما عندهمش كثر، ما عندهمش قل ولا كثر. هذه بالنسبه لهذه هنا درت العلو نتاع لي هونش. غادي نمشي بخط مستقيم. سمحوا لي عندي شويه الرسم ناقص. غادي نمشي ندير خط مستقيم. انا هنا نديرو بيدي، مي نتوما تقدروا ديروه بلي غير، لان مع هذا غير درس. تقدروا تستعملوا المسطره، باش تسطروه. هنا القاعده الثانيه، هذه القاعده الاولى خاصه بلاطاي. القاعده الثانيه ان شاء الله كنديروا الربع نتاع تور دو hanche moins 2، يعني ربع التاي ديال لا هونش ديال تقريبا الباسان، ونقصوا منها هذيك الزوج اللي زدناها في القدام. غادي نقصوها منها. يعني هنا غادي نعبر دركي تور دو هونش، غادي نعبر الباسان، غادي نعبر الباسان بالطريقه نفسها. نعبر الباسان ديالي
نزيد دوك الصبع ديالي، نزيد دوك الصبع ديالي، سمحوا لي. فوالا عندي 108. نفس الطريقه، سواء 108 تقسميها على 4، اولا تقسمي الماء، ديري الماء ديالك تقسميه باش ما تغلطيش. غادي تقادي 108 وتجيبي هذا وتقسمي على 2. عندنا 27، عندنا 27 فلانش. استغفر الله غفور رحيم، سمحوا لي. غلطت في القاعده هنا، مازال راني في الامام. ديما زائد 2 ناقص 2 غادي نديرها في الخلف. يعني 27 نزيد لها 2 يعني هي 29. غادي ندير 29 ديالي، 29 ديالي تقريبا راها هنا، هذه 29 سنتيم. دابا باش نرسم لاونش، انا خديت هاد المسطره هادي، مانيش عارفه واش راها تبان لكم، هي كوربي شي شويه. غادي نحاول هي كوربي شي شويه. ها هي غادي نبينها لكم في الماكان بها. باش غادي ندير، غادي ان شاء الله هاد المسطرات هادو ما تحتاجوش تشريوهم. اللي ما عندهاش الامكانيات ما تكلفش على راسها تشريهم. غادي نحطهم لكم ان شاء الله في الفيسبوك. غادي غير تامبريميوهم. غادي نوريكم الطريقه، غادي ندير لكم فيها واحد تيتو ونحطهم لكم في الاخر. غادي تامبريميوها وتراسيوها سواء على الكارطون اللي وجد لكم، سواء على الكارطون، سواء على الا كانت عندك شي كالوندري دوك الغلاط دوك الكبار اللي كانوا عندنا بكري، الا كانت عندك شي وحده ولا تقدري ديرها بها وتخليها كاباغي ديالك وتخدمي بها. هي تخدم بحال هادي، يعني ما عندهمش اختلاف. دابا غندير لاكوب ديال لانش. فوالا ني درت لاكوب ديال لانش. غادي نسميهم، غادي نسمي هنا، غادي نسمي هنا ا، هنا بي، وهنا سي، وهنا دي. غادي نقول لكم علاش. غادي نهبط هذا الاخر ديالي هنايا. هذا الطول ديال لا جيب ولا ديال لا غوب ولا ديال على حسب نتوما واش باغيين، الطول اللي بغيتو. غادي نحاول نسطر هكا. هذا هو الطول ديال لا جيب ديالي. المسافه اللي نديرها هنا غادي نهود عموديه بهذه الطريقه هذه. يعني هنايا عندي سي دي، يعني هنا عندي نفس المسافه نتاع سي دي، نفس المسافه. هاد المسافه نتاع سي ودي نفسها نديرها هنايا لتحت. باش ندير هنايا غادي تجي دغوا بزاف. علاش هنايا غادي ندير على حساب باش نحرك رجليا، باش نقدر نتمشى، باش نقدر ندير. انا كنزيد 6 سنتيمات. انا نزيد هنا 6 سنتيم. غادي نديرها داخل. كنزيد 6 سنتيمات، 6 سنتيم. هاد 6 سنتيم غادي تمشي لي في هاد لو كوتي 6 سنتيم، في لو كوتي 6 سنتيم، في لو كوتي الاخر 6 سنتيم. ça veut dire 2 سنتيم نزيدها لقدام، 2 سنتيم نزيدها للور. يعني كافيه انني نتمشى بطلاقه، يعني ما نتزيرش في المشيه ديالي. ولا في حالتي الا كنتو باغيين تزيدوا العرض، هاد 6 هكا غادي تخليوها. من بعد غادي نوريكم الا بغيتو تزيدوا العرض على لا جيب، ماشي في هاد 6 اللي غادي تزيدوها، سينو غادي تجي لكم مجنحه بزاف، في جناب مجنحه بزاف. غادي نديرو 6. غادي نمشيو بهاد الطريقه. هاد القاعده هادي تمشي في اي طريق بلاصه. من بعد ان شاء الله غادي نوريكم، غادي ندير لكم الباترون، غادي نخدم لكم الباترون، وغادي نوريكم الطريقه اللي زعما تعرضوا فيها لا جيب، ولا ديروها ايفازي، ولا ديروها الاخر. كما قلت انا غادي ندير هاد 6 سنتيم. غادي نهبط مع الاخر، مع لو ديسان ديالي. هيا 6 سنتيم ديالي درتها. واش هي هنايا انا 6 سنتيم زدتها في العرض باش ما تجينيش مجنحه بزاف في لي كوتي. في هاد لي كوتي هذا تجي مجنحه بزاف.
انا غادي نطلع ب 3 سنتيم، غادي نطلع ب 3 سنتيم. هذيك 3 سنتيم هي اللي غادي تحيد لي داك الجناح. نقدر ندير لاكوب ديالي بهادي، نمشي هكا ونديرها هاك باش نحيد داك الجناح. نتمنى ان الرسمه تكون باينه. يعني لا جيب ديالي ما غاديش تكون هادي وما غاديش تكون هنا. هادي هنا 3 سنتيم، طلعوا ب 3 سنتيم، وهنايا تزيدوا ب 3 سنتيم. هذا هو الباترون ديال لا جيب ديالي. هذا يتحيد، هذا ما نحتاجوش. سمحوا لي نحيد غير هذا الخط اللي درتو على حساب القاعده. ندير القاعده هكا. هذا هو الامام. دابا الامام عندنا موجود. غادي ننتقلوا ان شاء الله للخلف. الخلف غادي نوريه لكم. مهم نفس الشيء في سميتو، نفس الشيء اللي درناه في الامام. واش هي هادوك 2 سنتيم، هاد 2 سنتيم اللي زدناهم هنايا غادي نحيدهم من اللور. غادي ندير هنا القاعده. هاد القاعده كما قلت تمشيو فيها في كل شيء، يعني ما القاعده تنطبق على كل شيء. فيما نوصلوا الباس ولا هذه فيما نوصلوا لجهه لو تور دو تاي اي تو، هذه هي القاعده اللي تمشي لها. القاعده ديال اللور نتاع الخلف عندنا 1 كار ربع تور دو تاي موان 2. Ça veut dire حنا لقينا تور دو تاي 1 كار دو تور دو تاي ديالنا لقينا فيه 17. في القدام زدنا فيه 2 باش درنا 19. هنا غادي نقصوا 2. هنا غادي نقصوا 2. هنا ان شاء الله غادي نقصوا 2. غادي نحاول نرسم الخطوط ديالي. عندنا غادي نمشيو بنفس التسميه. غادي ندير هنايا تقريبا 15 سنتيم هي البي، لقاش لي كانت عندي 17 ودرت 19. هنا غادي نقص ديك 2 سنتيم، ديك 2 سنتيمات اللي زدناهم في القدام غير نحيدهم انا في اللور. غادي تحيديهم تولي لك 15. غادي نديرو 20 سنتيم هنايا. غادي نديرها لكم حتى هنايا باش تبقى لكم في هذه. ننزلو ب 20 سنتيم هنا، ننزلو ب 20 سنتيم ايضا. نفس الشيء كنديرو داك الخط ديالنا نتاع لاونش. نمشيو بنفس الطريقه. لقينا 27 في تور دو هونش في الدوره تاع الباسان. حنا غادي نديرو هنايا درنا ليه 29، هنا غادي نديرو 25. باردون، غادي تجي 25، غادي تجي هنايا 25 سنتيمتر. يعني هنا هذه سي وهذه دي. غادي ندير لاكوب ديالي نفس لاكوب. غادي ندير لاكوب ديالي هنايا. وغادي نهبط ضغوات. غادي ندير العطفه ديالي في الطول ديال لاجيب. غادي نفس هاد من هنا هاد النقطه لهاد النقطه هي من هنا لهنا. صافي دير هنايا سي وهنا دي. غادي نمشي بنفس الطريقه. غادي نزيد 6 سنتيم. نمشي من هنا ل 6 سنتيم. نرسم لا ضغوات ديالي. نمشي بلا ضغوات ديالي. غادي نطلع 3 سنتيم كما طلعت 3 سنتيم. غادي ندير لكم الاسهم باش تبان لكم نيشان. وغادي ندير لاكوب ديالي عاود هنايا.
يعني هذا ما نديش ما نحتاجوش، هذا ما نحتاجوش، وهذا ما نحتاجوش. يعني عندي هاد لابارتي ما نحتاجهاش. واش هي غادي نخلي لكم الاسهم. يعني هنايا تكحزي ب6 وهنا طلعي 3 سنتيم. وهاد الطريقه هذه كديروها لنفس ديروها كامل الحوايج اللي ديروهم، يعني لا غوب لا جيب لي جيب كاع جيب كلوش جيب بلي جيب دغوات استغفر الله غفور الرحيم سمحوا لي. وديروها حتى في لا غوب فين توصلوا لو باسان. هذه هي لا تاي اللي نديروها، وغادي او فور مزور نعطيكم ان شاء الله، غادي نعطيكم لي باترون نورمال لي باترون دو باز ديال الفوق الباترون نورمال ديال كلشي نتاع لو كور كاملو بحال لا غوب ولا متيت غوب ولا اون غوب طويله او لا جلابه او لا المهم اللي بغيتو ديروه. غادي نعطيكم لا باز ديالو، ومن بعد نتوما تعرفوا غادي نوريكم. انا غادي نعطيكم موديلات هكا بساط، غادي نوريكم الطريقه اللي تقدروا تزينوا بها الاثواب ديالكم. يعني بغيتو ديروا فيها شي ديكوراسيون، بغيتو ديروا فيه مثلا بحال هاد التقطيعه هذه اللي عندي انا هنايا في اللباس، بغيتي ديري فيه تقطيعه اخرى مهم هذيك. انا غادي نعطيكم لا باز، ومن بعد ان شاء الله غادي نعطيكم امثله على حساب الصدوره، على حساب كديري على حساب لي بلي، واش تقطعي لها الاخر ولا ديري دي بلي سامبل ولا. المهم هذه ان شاء الله في الدروس القادمه ان شاء الله غادي كلها نستدرجها. وفي هاد الدرس هذا نكون انا كملت لكم الدرس. نتمنى انه واضح وانكم فهمتوه. كان ما واضحش ولا تقدروا تخليوا لي الاستفسارات ديالكم ان شاء الله، ونحاول نجاوب عليها بطريقه يعني بيرسوناليزي، طريقه شخصيه. اي وحده السؤال ديالها نجاوب على سؤالها. وان شاء الله كما وعدتكم ان شاء الله الفيديو القادمه ان شاء الله غادي ندير لكم كما كيديروا ترسموا هادو بنفس الطريقه. يعني ما تحتاجوش تمشيو تشريوهم الا ما كانوش الامكانيات، اوليو باش تشري هاد المسطرات تقدري تشري الثوب اللي تعلمي فيه. غادي نوريكم ان الهدف ديالي نتاع هاد لي فيديوهات وهداك الشيء انني نعلمكم باقل سعر ممكن، يعني بالامكانيات اللي عندكم في الدار. ما تحتاجوش تشريو ولا تكلفوا ريسانكم ولا. راني بديت ندير حتى البنات يعني الاخوات اللي ما عندهمش الماكينه الخياطه، بديت ندير تبعوني في فيسبوك. قناتي في الصفحه ديالي في فيسبوك هي اعمال يدويه وخياطه، نفس الاسم عندي في يوتيوب. القناه تاع يوتيوب اعمال يدويه وخياطه. تابوناو فيهم بجوج بلا باج هكا باش فيما فوق ما ندير لا فيديو ديالي توصلكم ان شاء الله وتشوفوها وتعلموا اكثر. وننصح البنات اللي يتبعوني انهم هادشي اللي هاد الدروس اللي كنديرهم لهم يطبقوهم. واخا تطبقيها في ورقه ديال ليسونسيال تعرفي تحفظي لا فاسون دو فير وتعرفي الطريقه اللي غادي تستعمليها ان شاء الله. وان شاء الله نتمنى لكم وقت سعيد، واستودعكم في امان الله وحفظه، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. على حبيبك مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق